ngatimina elifya pozeri qimati umur no waqt ko fi ngatimina kwa asad distance wa inshallah ngatasmi ntimna mashangalo استاذ عزيز صحة سلامات هندوستان زميلي هندوستان ان شاء الله قدم مبارك وتكون جزيره وبركات الصلوات على محمد وعلى الزحمات بس ngatimina wala elifya pozeri qimati umur no waqt ko fi ngatimina kwa asad distance wa inshallah ngatasmi ntimna mashangalo استاذ تشكرا موجود وين ان شاء الله يعطيكم الصحه والسلامه ان شاء الله عندهم استاذي من قانون اسمه جماعه جواري ان شاء الله استاذ عزيز صحة سلامات هندوستان زميلي هندوستان ان شاء الله قدم مبارك وتكون جزيره وبركات الصلوات على محمد وعلى محمد تذکری ان شاء الله راه هدف و همیشه مد نظر جاسدی من فرانس بچایا ليس للانسان الا ما سعى ان شاء الله ما سيتم الا همیشه ان شاء الله سامر نائب زیاره و مقصود يلقى زحمت راهن مشهد مقدس يعني ريلوي ستيشن مشهد مقدس کا استاد بزرگوار حجت الاسلام المسلمين شيخ مسكين السجود هندوستان طرف لا حاضر سفريو كان استاد بزرگوار في المنصب في مشهد مقدس يمكن شيء تحصيل علم حاصل شيء وكانت توصل ولا جديد كل دارستان استفاده بس